الرسمة، رح يكون عندنا رسمات ناقصها شيء ونحن لازم نعرف شو هو الناقص في هذه الرسمات. هذه هي فكرة لعبتنا لليوم. خلونا قبل ما نبدأ حطوا كتير لايكات للفيديو، شاركوا في القناة وفعلوا الجرس مشان يوصلكم كل الفيديوهات الجاية. وهلا خلونا نبدأ، let's go. في الجزء الأول من اللعبة تركتها في هذه المرحلة وما عرفت أحلها، وانتم ساعدتوني في التعليقات وقلتوا لي شو هو الحل. أنا كنت كتير غبية، ما عرفت إنه لازم أحط يعني هيك وراح اربح، yes. وفي الاول ما كنت بعرفه صراحة، يعني كنت بعرف بظن حالي انه انا راح احط شيء. okay شو هاد؟ هذا بظنه كرسي، نعم شكله راح يكون كرسي، yes كرسي، سهلة. okay okay شو هذا؟ سروال، سروال شو لازمه؟ شكله لازمه yes سهلة، شو بيسموها؟ الصمتة، نحن بنقول لها الصمتة او للصمتة. شو بيسموها؟ والله ما عرفت شو بيسموها بالعربية، يعني باللغة العربية. المهم فهمتوها هذه اللي شفتوها الآن. اوه هذا في الجزء الأول كانوا عاطينا انه ناقصه شيء فوق راسه، بس في أنفه كانت في جزرة، الآن لازمه جزرة. نشوف، yes جوابي صحيح. اوه hot dog، طبعا لازمه الكاتشب والموتارد يعني الخردل. okay هيك، okay yes حلوة سهلة. اينشتاين هذا شو لازمه؟ اينشتاين شو بحط؟ شكله بحط نظارات على ما اظن، ما بعرف، حسيته كأنه بحط نظارات. لا ما بحط نظارات، شو هدول حميدة نظارات؟ انا قلت لكم موهبتي فاشلة في الرسم. لا بحط شيء في راسه، لا نظارات، لا لسان. اوه نسيته والله نسيته. شو هادي؟ اوه لازم نكتب هون الورقة، yes. اوه هذه شكلها لازمها الخيط، نعم سهلة. لازم نلعب بسرعة مشان ما اتأخر. هذه لازمها هذا، نعم سهلة ايضا. لازم نسرع. اوه هذا شو عنده؟ لازم ال casque، نعم الخوذة او ما بعرف الخوذة، الخوذة بسموها وقيلا. okay هذه شو لازمها؟ لازمها ما بعرف، okay ما بعرف صراحة شو لازمها. طاولة؟ ما عرفت صراحة، صراحة صعبة هذه كتير والله صعبة، ما عرفت احلها والله العظيم. اوه شكلنا بدأنا ندخل في مراحل صعبة، في الأول كانت صراحة سهلة. أنا قلت راح يكون شيء، اوه ما فكرت فيها من الأول، أنا قلت راح يكون شيء من التحت، يعني ما فكرت في هذه اللي في الوسط. اوه هذا حاسوب طبعا لازم هيك، سهلة. هذه شو؟ هذه رجل القطة. اوه yes حلوة. حلزون، شو لازم الحلزون؟ لازمه هذه اللي بتكون هون، بتكون هون فوق. غبية يا الله، هي بتكون الفوق وأنا عملتها لتحت، والله غبية. okay شو هادي؟ oh my God شو هاد؟ قلب، ياي قلب. وأنا أيضا بعطيكم قلب، ما فكرت فيه إنه قلب في الأول، والله ما شفته. هادي طائرة. okay شو لازم هون؟ لازم هادي، لازم هذه اللي بتكون هون، نعم جوابي صحيح. هذه شو لازمها أيضا؟ لازمها شيء هون، يكون شيء هون بظن. حسيتها ما فيها، yes قلت لكم حسيت ما فيها هذه، يعني لهيك عرفتها من الأول. اوه كتير بتخوف هادي، شو لازمها هون؟ oh my God خوفتني يا الله، انا بس عملت هيك وعطتني بسرعة. okay شو هادي؟ yes هادي سكاتة لهاية او سكاتة. منشار شو لازمه؟ لازمه خشب، لازمه خشب او يد تحمله. ما. ما بعرف. okay صعبة صراحة، بدأوا يصعبوا شوي، بدأت المراحل تصعب. اوه كان لازم نعمل هادي، ياي ما فكرت. هذا حاسوب سهل، حاسوب لازم هادي بس، حاسوب جدا سهل انا بعرفه بسرعة. okay هادي شو لازمه؟ لازمه الكرة. ما عرفت صراحة. لازمه هادي، نعم عرفت. الحمام لازمه ورق الحمام، نعم. هذه الكرة أرضية، نعم سهلة، كرة أرضية، ما أنا كرة أرضية حميدة هادي، بس يعني عرفت راح تكون كرة. okay شو هاد كلب؟ نحن شو لازم نعمل؟ هادي شكله لازم نخرجه، ما عرفت. او هادي لازمها تصير متساوية، ما عرفت صراحة، ما عرفت والله ما عرفت شو رح نعمل. اوه كان لازم نعمل العود، yes. نظارات هادو سهلين، سهلة سهلة كتير. oh my God شو هاد؟ لازم تكون هي عم تشوف في المراية. اوه رجل، يا الله هذا وجه رجل، ما كنت بعرف انه رجل. هذه لازمها، هذا اللي بيكونوا هون الارقام، نعم. هذا الميزان لازمه، لازم، نعم صحيح. هذا بيض، شو لازم بيضة اخرى؟ السلة اللي بيكون فيها البيض، نعم. هذه لازمها، okay. لازم هون بالونة في هذا الخيط، نعم كانت ناقصة بالونة هون. هذه قطة لازمها اللي بتكون تبع الصوف، نعم صحيح لأنه هي فيها صوف. هذا شو؟ 12. شو لازم؟ القمر. ما عرفت. ما عرفت صراحة، عم فكر شو ممكن يكون. اوه قمر، يا الله التاسعة الآن حميدة، oh my God. او هذا راح يكون حزين لأنه الجو يعني في شتاء. هذا لازمه مزهرية، نعم صحيح. هذه لازمها الايد اللي بتكون هون، yes صحيحة. هذا لازمه لباس، لباس او هيك شي، ما بعرف. لازم قبعة، قبعة. تشارلي تشابلن، يا الله شو غبية أنا. قبعة. coffee لازم الكأس، لازم الإيد تبعه، نعم. يا الله سهلة هذه، سهلة كتير. لازم نرسم هذا. يا الله أنا موهبتي في الرسم، ما بعرف أرسم. okay لازم نعمل هيك وهيك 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 وهيك. ياي شو صعبة. رسمتها، ما بعرف يعني، ما مو أنا اللي رسمتها، يعني هم اللي رسموا لي إياها. okay 12 ناقص 10 ناقص 2، بس إذا عملنا زائد ما بعرف، ما رح يعطونا نكتب. ما بيعطونا نكتب أكتر من عدد، يعني نحن لازم نعمل 12 ناقص 10. ياي شو غبية، كنت بظنها إنه 10 ناقص 12. يا الله يا الله، هي 2 يعني 2. نعم غبية والله غبية. والله كأني كنت بشوف 10 ناقص 12. والله العظيم ما تاخدوني على غبائي. okay البقرة لازم مركبة فضائية بظن. اوه أشعة، يا الله هذه لازم، هذه بتكون هون الحمراء. نشوف. نعم حلوة الدجاجة. هذا لازم يروح عند السمكة. okay وين السمكة؟ يا الله شو غبية انا. السمكة يا حميدة هون سهلة. okay هذا لازم اذن المسكين. نعم مفتاح، لازم هذه اللي بتكون هون. okay شوف ما بعرف كيف رح نرسم المفتاح، ما بعرف المفتاح اللي بدهم اياه. اوه يعني المفتاح هو هذا. انا غبية كنت بعملها فوق المفتاح. هذه سهلة سهلة وسهلة، قلنا سهلة ما تصعبوها علينا، سهلة. okay اوه شو لازمه هذا؟ لازمه okay سهلة هي ايضا. هذا لازمه الضفدع اللي بيكون جالس عليها هذه. okay okay شو هذه؟ سهلة ايضا. شو ناقص؟ النار، نار، نعم النار. okay هذه شو ناقصها ايضا؟ شو ناقص؟ ناقص شيء هون. نعم البنزين. okay الجمل ناقص، اللي بيكون فوق الجمل هون بتكون شيء هون. نعم شيء هون. كنت بظنها اللي بيجلسوا عليها الناس، يعني ما كنت بظنها انه هذه اللي بتكون عند الجمل. oh my God هذا في الحمام لازمه ستار. نعم ستار بالطبع. okay هذه لازمه شيء، هذه اللي بتكون هون. نعم جواب صحيح. شو لازم هذه؟ لازم هذه اللي بتكون هنا. نعم اللي بتكون عنده مثل اللحية. هذه spinner طبعا سهلة سهلة. هذا لازم المنقار تبعه، منقار. شو هذه؟ عجلة؟ شو هذه؟ ما عرفت صراحة شو هذه. اوه يعني كانت لازم احط 8، ما فكرت. ما بعرف. هادي okay سهلة ايضا. تمثال الحرية طبعا. okay شو هادي ايضا؟ شو لازم نعمل نحنا؟ شو لازم اعمل هون؟ okay ما اعرف صراحة. كان لازم ارسم هذه المربعات. okay هذا قميص شو لازمه؟ لازمه ربطة العنق. نعم وبنكون وصلنا لنهاية الفيديو. اتمنى الفيديو يكون عجبكم، انا كتير عجبني وكتير حبيت الرسمات. اذا عجبكم لا تنسوا تفجروا الفيديو لايكات واشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس مشان يوصلكم كل الفيديوهات الجاية. بشوفكم الفيديو الجاي، bye.